بسم الله الرحمن الرحيم. اتفق العلماء أنه بعد حدوث الانفجار العظيم البيج بانج حصلنا على 4 قوى رئيسية تحكم كل التفاعلات التي حولنا. لكن حاليا في علماء من المجر بيعتقدوا أنهم وجدوا قوة خامسة متعلقة بالمادة المظلمة المنتشرة في الكون. وإلى أن يتأكد العلماء خلينا بال4 قوى، وهي الكهرومغناطيسية، الجاذبية، النووية القوية، والنووية الضعيفة. نرجع للجاذبية. تفاعلات الجاذبية على الأجسام الكبيرة تكون واضحة، مثل الشمس والأرض إلى النجوم والثقوب السوداء، ونظريا تكون أيضا على الأجسام الصغيرة، ولكن بقدر ضئيل جدا وغير مؤثر، مثل الجبال إلى الإنسان إلى الذرات. كيف تطور تفسير الجاذبية لدى العلماء؟ نبدأ مع أرسطو 322 قبل الميلاد ونظرية مركزية الأرض، اللي اعتبر أن الأرض هي المركز وأن الشمس والكواكب تدور حولها. ومع بداية القرن ال17 كان العالم الإيطالي جاليلو جاليلي عنده ملاحظات عن نظرية مركزية الأرض. استفاد من هاي الملاحظات العالم كيبلر، حيث اعتبر أن الشمس هي المركز في نظرية مركزية الشمس. ومع قدوم نيوتن وقانون الجاذبية، حيث اعتبر أن الجاذبية عبارة عن قوى جذب بين الأجسام تعتمد على كتلة هذه الأجسام والمسافة بينها. قوانين نيوتن صحيحة وإلى الآن تستخدم في إطلاق الأقمار الصناعية وهبوط الطائرات وغيرها. لكن قوانين نيوتن فشلت على الأجسام الكبيرة مثل الكواكب والنجوم. وفي المقابل، موظف شاب نجح في تفسير الجاذبية كما لم يفعل أحد من قبل، وهو أينشتاين. فمثلا، كما أن للمغناطيس مجال حوله، فإن للجاذبية أيضا مجال، ولا تؤثر على الأجسام إلا لو وقع ضمن مجالها. حسب قانون نيوتن، لو اختفت الشمس فجأة، فإن الأرض ستخرج من تأثير الجاذبية على الفور. ولكن وفق أينشتاين، لا يمكن لجاذبية الشمس أن تفقد تأثيرها على الأرض حتى تخرج من مجال الشمس. المجال ينتشر بسرعة الضوء، فحتى لو اختفت الشمس فجأة ستستمر الأرض بالدوران لمدة 8 دقائق. لكن الطريف بالموضوع إنه كل عالم بيفرض نظرية مع أدلة وبراهين، الناس بتآمن بالنظرية، وممكن تبقى مئات السنين والعلم يبني نظريات أخرى تقوم عليها، وبالأخير تكون النظرية خاطئة. عندما نفكر بالفضاء نتخيل العالم الخارجي في مكان بعيد عنا جدا، لكن حقيقة الفضاء موجود في كل مكان. نحن غير واعيين للفضاء، مثل الأسماك فهي غير واعية للبحر مع أنها طوال الوقت فيه. الفضاء موجود ابتداء من الذرات إلى كل شيء حولنا. فمثلا 99.99 من الذرة عبارة عن فضاء. وأيضا لو أخذنا الفضاء الموجود في مبنى إمباير ستيت، سنحصل على جسم صغير جدا ولكن بوزن مئات الملايين. كيف فسر أينشتاين الجاذبية؟ أينشتاين اقترح أن الزمان والمكان مرتبطان ويتعدلان للحصول على سرعة الضوء الثابت. فضاء أينشتاين يتكون من شبكة في بعدين هما الزمان والمكان في مصطلح الزمكان، وكل شيء له كتلة يؤثر على هذه الشبكة حسب كتلته وحركته، ويعمل على تشوه هذه الشبكة فيخلق مجال حوله، وأي شيء يدخل مجاله يتأثر به. شبكة الزمكان تتقعر، تتموج، تلتوي حسب كتلة الجسم وحركته، وبالتالي تعمل على تشوه الزمان والمكان. فالزمان والمكان أصبحوا متغيران نسبيان، فكل شيء له كتلة، له سرعته الخاصة وله زمنه الخاص. فحتى الأجسام الصغيرة في حياتنا مثل أدوات الطعام تؤثر على شبكة الزمكان، ولكن بنسبة ضئيلة جدا، حيث لا يمكن في الوقت الحالي قياسها أو ملاحظتها. فتؤثر الأرض على شبكة الزمكان. أولا، تعمل كتلة الأرض على تقعر الشبكة. فمثلا سبب دوران القمر حول الأرض هو دخول القمر لمجال الأرض في شبكة الزمكان بسرعة معينة، فأصبح في حركة دائرية حول الأرض. ثانيا، دوران الأرض حول محورها يعمل أيضا على التواء شبكة الزمكان وليس تقعرها، لكن أينشتاين أشار إلى أن هذه الحركة تؤثر بشكل ضئيل جدا. كيف تؤثر الكتل المختلفة على شبكة الزمكان؟ كلما زادت الكتلة زاد التأثير على شبكة الزمكان، وزاد التشوه، وزادت الجاذبية،
وبالتالي الوقت يتشوه أكثر فيصبح أبطأ. إذن العلاقة عكسية بين الكتلة والوقت. فمثلا كوكب عطارد والأرض والمشتري والشمس والثقب الأسود لها كتل مختلفة من الأصغر إلى الأكبر، ونرى كيف تتغير قوة الجاذبية بازدياد، ونرى أيضا أن تأخر الوقت يزداد مع ازدياد الكتلة للجسم. ولك أن تتخيل كتلة وجاذبية ومقدار تأخر الوقت للثقب الأسود. الثقب الأسود حسب رياضيات أينشتاين يستطيع أن يجر الفضاء معه. بأمثلة واقعية لتقريب الصورة. المثال الأول: يوجد ساعات ذرية على الأرض وأخرى على الأقمار الصناعية، ولكنهم يختلفون عن بعضهم البعض بمقدار 38 جزء من مليون من الثانية بسبب تأثير الجاذبية. لذلك غير العلماء ساعات الأقمار الصناعية لتسير أبطأ ب 38 جزء من مليون من الثانية. لكن ما الفائدة من هذا الفرق؟ حسنا، فلولا ضبط ساعة الأقمار الصناعية لحصلنا على معلومات خاطئة بمقدار 10 كيلومتر لكل يوم. فمثلا لو كنت تملك جهاز الGPS وحددت موقعك ورجعت لنفس المكان بعد أسبوع وأخذت القراءة، ستحصل على خطأ بمقدار 70 كيلومتر. المثال الثاني: بالرجوع إلى الساعة الذرية، لو وضعناها على الأرض وأخرى على الحائط فالوقت سيسير بسرعة أكبر في الأعلى، بل حتى اختلافات في قشرة الأرض من ارتفاعات وانخفاضات ستحدث تغييرات في الوقت. ولكن نحتاج ساعات ذرية دقيقة جدا لرؤية اختلاف الوقت. أخيرا، وكالة ناسا لديها قمرين اصطناعيين يطارد أحدهما الآخر أثناء دورانهما حول الأرض، متتبعين المسافة بين بعضهما من أجل حساب تشوهات الجاذبية، وقد أطلقوا عليهما اسم توم أند جيري.